الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فقد قال الله سبحانه وتعالى بلسان عربي مبين، وقال عليه الصلاة والسلام: أحب العرب لثلاث، لأني عربي والقرآن عربي وكلام أهل الجنة عربي، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. حضرة رئيس الحفل وحضرات الأساتذة والعلماء وحضرات الضيوف المبجلين، وأيها الإخوة الأعزاء الذين قد وردوا في هذه الجامعة لتلقي علوم المعارف وعلوم الكتاب والسنة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يجب علينا أن نشكر الله سبحانه وتعالى على أنه قد أكرمنا بنعمة الإيمان وبنعمة الهداية واليقين، وإن الله سبحانه وتعالى قد جعلنا من أمة النبي الخاتم الذي بعث إلى العرب والعجم لهداية الشعوب والأمم، فإننا نشكر الله سبحانه وتعالى شكرا جزيلا. إنني أشكر لهذا الرئيس لهذه الجامعة الذي هو كلفني زيارة هذه الجامعة المباركة، والذي مكنني من أن أشارك في هذا الحفل وفي هذه البرامج وفي هذه الحفلات التي هي عقدت منذ الصباح حتى المساء، بل منذ الفجر حتى الليل، فإني أشكره شكرا جزيلا، لأنني لا شك في ذلك. ها هي سعادة مباركة، وهي سعادة ومنة عظمى، وهي نعمة جليلة أن الله سبحانه وتعالى قد وفقني للمشاركة في هذا الحفل الميمون. أيها الإخوة الأعزاء، إنني قد سمعت كلماتكم واستمعت إلى خطبكم ومخيلاتكم ومشاعركم وأحاسيسكم، وإني أقول ولا أقول مجاملة، والله شاهد عليه أنكم لا شك في ذلك أظهرتم من البراعة ومن البلاغة ومن النبوغ ومن اللباقة ما أعجبني فحسب، بل أعجب هؤلاء العلماء، أعجب هؤلاء الضيوف، أعجب هؤلاء المدرسين والأساتذة. فأولا إنني أهنئ فضيلة رئيس هذه الجامعة المباركة الذي هو قد هيأ هذا المناخ العلمي العظيم، وإني أهنئ الأساتذة والمدرسين الذين قد أجهدوا نفوسهم في سبيل تثقيفكم وفي سبيل تعليمكم تعليما عربيا، وفي سبيل تربيتكم تربية حجازية. إني أهنئهم، وبعد ذلك أهنئكم أيها الطلبة أنكم قد ألقيتم كلمات فصحى وألقيتم خطبا مؤثرة قوية، لا شك في ذلك أنها هي قد أثرت النفوس وتركت في القلوب آثارا طيبة عميقة لا أنساها إن شاء الله حتى مماتي وحتى
ومهدها، ولا أتحدث عن فصاحتها وبلاغتها، ولا أتحدث عن مهدها، ولا أتحدث عن مفرداتها وتراكيبها، ولا أتحدث عن عذوبة ألفاظها وأناقة أساليبها. لا أتحدث حول هذا الموضوع، فإن ذلك الموضوع الذي قد سمعتم حول ذلك كثيرا من الكلمات وكثيرا من الخطب وكثيرا من المخيلات، لأنني قد رأيت أن جميع الحفلات وخاصة حفلات النادي العربي، فإن الضيوف المبجلين هم يلقون كلماتهم عامة حول اللغة العربية، هي لغة الكتاب، لغة السنة، لغة الرسول، لغة الصحابة، لغة التابعين، لغة الإسلام والمسلمين، ولغة الرسول صلى الله عليه وسلم. لا شك في ذلك أنها هي حقائق، وإنكم قد عرفتموها معرفة جيدة، فإنني لا أتحدث حول هذا الموضوع، بل إني أركز عنايتكم إلى موضوع مهم، ألا وهو أن جميع اللغات التي يتكلم بها الناس في الدول والأقطار والأمصار وفي البقاع والرقاع وعلى وجه الأرض، فلا شك في ذلك أن هذه اللغات هي التي قد نشأت في الدنيا وترعرعت على وجه الأرض، فهي تتغير بمجرى الزمن، تتغير بطوال الزمن، تتغير بتغير العهود والعصور. أما اللغة العربية ليست ناشئة وليست هي قد نشأت على وجه الأرض، بل هي لغة السماء ولغة الكون، وهذه اللغة ما نشأت على وجه الأرض كما يقول كثير من العلماء وخاصة المؤلفون حول اللغة العربية. إنهم يقولون أن اللغة العربية مهدها العرب، مهدها جزيرة العرب. لا وكلا، إن اللغة العربية قد نزلت من السماء مع نزول سيدنا آدم عليه الصلاة والسلام. وإن جميع اللغات التي هي تشهدونها في هذه الأيام، إني أرى وإني أظن ويمكنني أن أخطئ، يمكنني، إني أظن وأرى أن جميع اللغات التي هي تشهدونها على وجه الأرض كلها هي صور مبدلة محرفة مشوهة للغة العربية فقط، ليست لها استقلال، لا ماضي لها ولا مستقبل لها، بل هي تتغير بتغير الزمان. وأما اللغة العربية لا تتغير بالعواصف، لا تتغير بالثورات، ولا تتغير باختلاف العهود وباختلاف العصور، بل العربية القديمة هي. وإن العربية التي نقرأها في الكتب هي العربية التي تحدث بها النبي صلى الله عليه وسلم مع أصحابه الكرام، وهي اللغة التي خاطب فيها سيدنا أبو بكر رضي الله عنه، وخاطب فيها الخلفاء الراشدون والخلفاء الأمويون والعباسيون والسلاجقة والعثمانيون. ها هي اللغة، فهي ما تغيرت، لأن الله سبحانه وتعالى قد قال: إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. فإن الله سبحانه وتعالى قد حافظ على لغة القرآن، قد حافظ على معاني القرآن، حافظ على
وثانيا إني أركز عنايتكم إلى نقطة مهمة، ألا وهي إن اللغة العربية ليست لغة فقط، بل هي ديننا وإيماننا، هي عقيدتنا وعبادتنا. هذه اللغة جزء لا ينفك عن الإسلام، لا ينفك عن الشريعة، لا ينفك عن عقائدنا. فهكذا نرى في التاريخ الإسلامي أن الصحابة رضوان الله عليهم أجمعين لما خرجوا بعد وفاة النبي صلى الله عليه وسلم من جزيرتهم دعاة غزاة ودعاة مبلغين، إننا نرى أن الصحابة رضوان الله عليهم أجمعين لم يبلغوا الدين فقط، بل يبلغوا معه اللغة العربية أيضا. كما نرى أن العراق وأن بلاد الشام ومصر وبلاد الجزائر وبلاد السودان وبلاد ليبيا والحبشة وما إلى ذلك، فهذه الدول ليست عربية، كان يتكلم أهلها باللغات الأجنبية، فالمصريون يتكلمون بالقبطية، والشاميون يتكلمون بالبيزنطية، والعراقيون يتكلمون بلغتهم المحلية. لكن الصحابة رضوان الله عليهم أجمعين لما فتحوا هذه البلدان ولما فتحوا هذه الرقاع والبقاع ولما بلغوا الدعوة الإسلامية، بلغوا اللغة، بلغوا آدابها، بلغوا نثرها وأشعارها، حتى عادت هذه الدول دولا عربية، وعادت هذه الدول روضة حجازية غنى، وحتى لا يتذكر أهلها لغاتهم القديمة حتى الآن. فأيها الإخوة في الله، لدينا موضوعات مهمة، وهذه الحفلة هي حفلة عربية، لكن كلفني هؤلاء المسؤولون أن نتحدث معكم بعد التحدث باللغة العربية بالأردية حول موضوعات مختلفة، فإنني أكتفي بذلك لأن الوقت ضيق جدا، وهو لا يوافقنا على أن نطيل الكلام ونقوم بإطالة البحث والحديث. فأنا أكتفي بذلك